Baby welcome يا روحي. Baby. قولي. سمعت انك ما بتحبيني صغير. مين قال لك؟ طارق. هو؟ ايوه. اي والله قلت لك اطردو، ما حبيت. قلت لك اطردو لانه راح يخرب بيتك. اطرده من البيت؟ قوم اطلع برا. ايه كف هيك تربعي. تمام baby؟ خلاص امرك. نوبا girl بعد تابعيني على انستغرام. ف طارق هو اصلا ما ركزت، ما ركزت. ليه ليه ركزت؟ ليه والله؟ والله ما بمزح baby، والله ما بمزح، تعرفيني انا ما بحكي مع حدا. شو عم تشربي؟ Coffee. ستاربكس؟ Yeah. والله ضفت بنت عم يقولوا لي. والله ما ضفت حدا قسم بالله يا baby. والله يا وائل راني انت عارف شو نعمل لك. شوف وائل. سويتيهم ابيض؟ Yes. يا اخي بحبك. عجبوك؟ اه عجبوني. بعدين ليش منزله post وانا ماني فيه؟ بالله يعني لازم قل لي عجبك ال post. اكيد عجبني بس انا ماني فيه. بس اسمك فيه. إيه baby لازم تحطي صورتي بالفوتوشوب انه انا بجنب. جميلة هذه والله، مزحة جميلة. عندي صورة الي وإلك لسه ما انتشرت. والله ما بعرفها أي صورة. لما كنا بالسيارة طالعين من البانوراما. اي والله. تذكريها؟ عندي منها. انشرها؟ ورجيني اياه وبعدين انشرها. ضروري اخذ رايك يعني بكل شيء؟ شو ماني رجال؟ انا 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 صاحب شو اسمه الكلمه ايه الاولى. لازم اشوف حالي. شوفي حالك بس انشرها باب. شو؟ شوفي حالك بس انشرها. ليه؟ رد بالك والله لازم اشوفها، رد بالك. والله ما عندك ما تعمل. والله عندي ما نعمل. Baby امتى بدك تنزلي اول فيديو يوتيوب؟ والله ما بعرف، كلهم صاروا طيب عندي. اسمعي، انت قربتي على المليون، شوفي ما ظل لك 45,000 وتصيري مليون. حلو؟ دي لما تصير مليون تنزلي اول فيديو يوتيوب. ليه؟ لما اصير مليون راح تصور post على الانستغرام. Baby كل يوم post، كل يوم post post، فضحتي. كل يوم والله انا ستوريات ما عاد منزله ستوريات، يعني كي نخرج مع اصحابي ما عم نزل ستوريات. شو كل يوم عندي. انا على اساس انا انزل ستوريات كثير، انا انزل story ستوريين باليوم بس فقط لا غير. عرفتني من قبل انستغرام يعني بحبه كثير، متعوده يا دائما. Baby يا baby يا baby اسمعيني، قليل الحضور عالي المقام، فهمتي؟ فلما انت يكون على قليل حضورك دائما الناس تتلفت لك، والغموض شيء حلو، فحاجتك كذب على شو اسمه، على الانستغرام. شو حاجة كذب هذه؟ انه لا تظلي تنشري على ال story. هذا مسكر. ما عم انشر story. ايه خلاص اعرفي شو تنشري، هاي بالاخير انت influencer صرتي يعني. زباله كمان. والله رح صير اتكلم في ستوريات، صبرك علي حتى اتعود هيك. طيب يلا اعتبري انه انت هلا قدامك فاتحه story وبدك تتكلمي على story، تفضلي. على شو بتحب احكي؟ والله انا انسانه اجتماعيه يعني عادي. عن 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 يومك اليوم شو سويت؟ عسلامة، ان شاء الله تكونوا بخير يا ربي. هذا يوتيوب، لا لا انستغرام لازم هكا، استنى. يلا. عسلامة البنات، ان شاء الله تكونوا لاباس يا ربي. حبيت نقول لكم اللي انا اليوم نهار كامل غايبه عليكم على خاطرني قمت صباح، خرجت مع اصحابي، مشيت شفت ريكاردو، قعدت معاه لان عنا برشا ما تقابل. شو هاد؟ حلو ريكاردو، كبس ريكاردو. مين ريكاردو؟ قلت لك هذا اللي اعتذرت منه المرة الأخرى، ما مشيتش لعيد ميلاده، مشيت قعدت معاه، استدعاني على قهوة، وبعدين رحت على سويت أظافري، وبعدين عندي رفيقتي مشيت. شبيك؟ كان في كان في كمان. ايه، وبعدين رجع ريكاردو لانه اظافري سويتهم في مكان بعيد شويه، رجع ريكاردو بالسياره تبعه وصلني للبيت، وبعدين اجيت لهون لحتى افتح live مع وائل. لهيك انا كنت غايبه عليكم على الانستغرام. ان شاء الله نكفي الايام القادمه. وهيك يعني. الكاميرا علي على ال story، فتلي الكاميرا علي، مو انت عم تصوري story؟ فتلي الكاميرا علي مشان اكمل انا باخره. فتلي الكاميرا. هذا وائل، نقدم لكم وائل، راح تشوفوه، راح اعطيه الكلمه. تفضل. انت طالق. ليش؟ شو هذا ريكاردو؟ ريكاردو هذا رفيقي، لازم عم تحكي جد ولا بدي اخرع على ريكاردو؟ بدي اجي على ايطاليا، بدي اشحط ريكاردو بكل شوارع ايطاليا. رفيقي. قلت لي احكي لنا شو سويتي بيومك؟ شو؟ ايوه. عن جد عم تحكي انت؟ لا جد، ثواني، دقيقة دقيقة، خليني استوعب، انت عم تسوي مقلب ولا عم شو؟ مقلب شو؟ بالك يوتيوب. اذا تحكي جد قسم بالله لا تبلعي حظر قدام البشرية كلياتها. شو عم تحكي انت ولا؟ ما عندنا بنات نحن، شو هذا؟ والله عم امزح، شبيك؟ تربايت. والله تحب بابا يكسر لي راسي انا وريكاردو. ايوه هيك. ايه والله ما في لعب، ما في. شو؟ قولي له ما عندك ما تعمل. ما عندك ما تعمل؟ شكون؟ لا بابا يعمل حسكويت. قولي لا طارق ما عندك ما تعمل. ايه حسكويتو ما عنده ما يعمل. حسكويتو كذاب، طلع بيب. والله طلع كذاب، كذاب كبير. كذاب والله العظيم. والله زفزوف. شو هاد؟ زفزوف؟ في تونس الكذاب الكبير نقولوا له زفزوف. لا okay زفزوف، زفزوف، okay. كذبزوف. هاي ايه baby.